شعراء فلسطين الأموات والأحياء، تحية كبيرة للشاعر معين بسيسو، تحية كبيرة للشاعر محمود درويش، وتحية لكل الشعراء، كل شعراء فلسطين وكل شعراء العرب اللي ناصروا القضية الفلسطينية بحق. أصبحت الكلمة مظلومة، وأصبح الكتاب والحق جرثومة، وأخلاق العالم وضمائرهم معدومة. ولا زمن الحب والرومانسية، وحل عصر الذاكرة المتلفة الغبية، مشاعر في عصر تحكمها أقراص وفأرة إلكترونية، تلك كهذه وهذه كتلك، والكل يبحث عن هوية. عقولنا أيدينا تبني الحضارة، وهذه قلوبنا بالمعتقدات سخية، فبأس أطماعنا وبأس غرائزنا، خبثنا عبثنا، وبأس ما يضعف فينا الوطنية. ككل الشعوب العربية انسلخنا عن القضية. نبكي فلسطين، نعلم ولا نعلم. نأكل الشوكولاتة ملطخة بدماء الشهداء، ونشتر أرواح الأبرياء، وننفخ سجائرهم، ونشتر أرواح الأبرياء. أين أنت يا إنسانية؟ أين أنت يا إنسانية؟ زينا دنيانا بمصابيح الكراهية. أيا قدس، أيا غزة، أيا جنين، أيا أريحة، أيا رفح، أيا رام الله، أيا فلسطين أيتها العذراء الحبلى. من رشاشات المدافع والقنابل العنقودية، قدس تشردت، بعثرت، مزقت. مع كل اتفاقية اتفقنا على أن ننعم هواء ومياه وبحور ونسائم صيفية، وأهل الدار وشرف العرب يتنفسون ظلما، يشربون حنظلا، ويتجرعون كورا نارية. هكذا فلسطين حرة أو لا تكون الحرية، هكذا فلسطين حرة أو لا تكون الحرية. ربي ينصر فلسطين، وتحية للقيادة الفلسطينية المناضلة